رحت لمعرض الكتاب وتلاقيت بالداعيه محمود حسنات اللي نحبوه كامل حنا الجزائريين والعرب en général. Bon، هنايا ما صورتش بزاف لداخل خاطر كان كاين الغاشي، mais صورت لكم المعرض تاع التحف اللي كانوا برا يبيعوا كلش، خارجين كلش، اللي دايرين مشاريع صغيره، اللي دايرين ال cosmétique، اللي دايرين هنا هادو تاع الطرز، تاع النحاس، الحلوه. هنا دايرين فعاليات تاع تكنو، دايرين هاد الباص تاع زمان اللي كنا نشوفوه. المرجان دايرين هكا فعاليات، يعطوك ترسمو، تلونو، تنحو شوية الغبينه. انا والله غير راحة نفسية مع هاد لونتها، والله غير راحة نفسيه، استرجعنا شوية ذكريات. قلت لكم هنا تلاقيت بالداعيه المفضل لدي، كان انسان ما شاء الله، الله يبارك، دار كتاب وراه يسني فيه، اللي يحب يروح. وكي جينا خارجين، زوج كانوا دايرين اجتماع باش يشوفوا واش من بلاد يروحوا لها، داروا هجرة جماعية. ان شاء الله البرد هاد الشتاء، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفات ميلي.